ترجف بها حنجرة طفلي، فيضيج صداها في أعماق التشرد والذهول، وتجرح حضن أم سرق الصقيع حنان دفئه. دفئ أمي ارتعشت بها أكف شيخ تغلغل التضاريس السنين في ملامح، ورقت بها عظامه. الشتاء القادم ليستند على أكتاف الكون ويكسر الأحياء بنظرات باردة تكسر الضعفاء وتتخطف نبضاتهم. أتدري كيف أخاك يبني أمي؟ يهدده من الفقر العناء، وكيف يداه ترتجفان بؤسا وتصدمه المذلة والشقاء. يصب الزمهرير عليه ثلجا فتجمد في الشرايين الدماء. وهذا الآدمي بغير جار، فهل يرضيك أن يزعجه الشتاء؟ يجوب الأرض من حي لحي، ولا أرض تقيه ولا سماء. أخي بالله لا تجرح شعوري، ألا يكفيك ما جرح الشتاء؟ إني تعبت ولا مجيب لصرختي، كلا وما لبوا عظيم ندائي. البرد يقتلني ويأكل إخوتي، والكل مسؤول بلا استثناء. يا ربنا أرجو الجموع تغيثني، أو دولة عميت عن الأنباء. أرجوك أنت خلقتني ورزقتني، حتما ستكسوني فأنت رجائي.